السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين مود بونزاي. اليوم جينا نهضروا على لو سبسترا، بور بونزاي. البروبليم اللي لا سبسترا بور بونزاي. كل واحد واش يقول لك، كاين يقول لك دير هادي، كاين يقول لك دير كيما شفت واحد لابيب هكذا ان بوست في فيسبوك، واحد يقول لك لاكاداما، واحد يقول لك دير لابوزولان، واحد يقول لك دير تيرو مع عفسه واحده اخرى. عباك شغل تقعد تبع تتلف لك. شوف السبسترا بور بونزاي نتا ديرو روحك، قبل ما نهضروا كل حاجه واش عندها. باغ اكزومبل دي ديفيرونت سبسترا لي سون اوتيليزي باغ اكزومبل عند لي زيكسبير ولا عند لي جون لي كولتيف لي بونزاي. كل واحد واش يقول لك، مي هما يديروا على حساب l'environnement اللي راهو فيه، على حساب لا كولتور تاع لو بونزاي اللي راهو وين راهو لو كولتور برا. كاين يديروا devant une fenêtre، كاين يديروا dans une serre، كاين يديروا toujours à mi-ombre. هنا ça diffère le substrat، ça diffère على حساب لا ريجيون تاعك، على حساب ليسباس تاع لا اللي راك دايرو، وعلى حساب لونفيرونمون اللي راك عايش فيه انت، اللي راهو عايش فيه لا. دوك انت لا باك دايروها مي اومبر ولا دايرو بلان سولاي ولا لا، ما تقدرش دير له ان سول سبستان. ديجا لازم تعرف ليسباس تاع الارض هذا، لي فيو ولا باغ اكزومبل لي جينيفيليي ولا باغ اكزومبل لي بان ولا باغ اكزومبل لي ريزينا دو تو سكي لي ريزينا اكسيتيرا. هنا لازم تعرف ليسباس، هذه وحده. والاسباس واش يحب، كاين دي اسباس يحبوا بلوس دو ميديتي، كاين دي اسباس يحبوا بلوس داسيديتي في الاخر في السبستان تاعهم. الوغ انا شفت واحد لو بوست قال لك باغ اكزومبل يهضروا على لاكاداما، واحد يقول له ارجيل، واحد يقول له ماشي ارجيل، ولا واحد يقول له غومبلاصا باغ هادي ولا هادي. شوف كاينه حاجه، لاكاداما شوف جامي نرومبلاسيو لاكاداما بار لا بوتولا. باش نفهمو مليح، لاكاداما ارجيل، سي دو لارجيل هكذا طين. بوزولان est égal بوزولان سي الجرافي. جامي ترومبلاسي لاكاداما بار لا بوزولان. هادي شغل ديها من عندي امبوسيبل، ما كاش يقول لك الفو نقدروا نرومبلاسيو حاجه بحاجه، امبوسيبل. لاكاداما الي طرو شير، وباش دير لو بونزاي تاعك كومبلي بسبسترا اكاداما سي امبوسيبل. وحده بريسك في جيبك، باسكو لاكاداما الي فريمون شير. زوج ماشي كاع لي سبيس يجو في لاكاداما، هذا مكان. لاكاداما نهضروا شويه عليها، عندها لا ريتونسيون دو. علاش غاليه؟ باسكو هذا الارجيل هدايا il n'est pas traité، c'est un argile qui n'est pas traité. باش تفهمني مليح، سي دو لا لاف ارجيلوز. باش تفهمني مع الوقت ديسباري، هادي شغل تتفتت وتروح، فهمتني. عاد واش عندها لا ريتونسيون دو، والبي اش تاعها الى تاع شغل الى اونتر 5 6. خايفاش مليحه لاكاداما. هما جينيرالمون الكوار ولا لي جابوني ولا يديروا فيها لي زيبيسيا، يديروا فيها لي زازالي، يديروا فيها مي لا ماجوريتي الميلونج، لا ماجوريتي يخلطوا، فهمتني. دركا هما في لي سبسترا لي معروفين كاين لاكاداما، كاين لابيميس هاديا سي لا بيير بونس كيما تروح زعما كاشكاليه لا هكذا، تسيب هادي لا بيير بونس، ولا كيما هاديك اللي يبنوا بها، ولا
كاينه ان جور باسكو هي عندها لا ريتونسيون دو وعندها ان بون دريناج. هاي كيفاش مليحه لا بيير بونس. عندك لا بوزولان سي لا روش مليحه بوغ ايري. هي فاش مليحه بوغ ستركتوري بوغ ستركتوري لارب، وهي مليحه بوغ ايري. علاش دوك نهضروا عليه؟ وكاين لاكانوماديا تشبه لاكاداما، ما عندناش حنايا. ميم لاكاداما هادي لازم لامبورطاسيون، نجيبوها من لامبورطاسيون. لاكانوماديا يستعملوها باسكو هي اسيد، مليحه لي زيراب، مليحه لي زوبيبين. باغ اكزومبل كيما حنا عندنا لي زوبيبين هو سي حنا نقولوا له زعرور، او ينوض وحدو، او ينوض برا شغل ماشي تغرسو ولا ديكغ، او ينوض وحدو. حاجه وحده اخرى. نهضروا على لا كولتور تاع لي. دوك نتايا راك عندك راك في الدار ولا راك عندك بيبينيير ولا ماشي كيف دوك انا كومونش كولتور الميزار ولا نتايا سي با باغي. دوك انا ليكسبوزيسيون تاعي حاطهم عندي دي بونزاي اللي يحبوا لاسيديتي، ما راحش نديرهم 100% بوزولان. ديجا اللي يدير 100% بوزولان وخطه، باسكو 100% بوزولان. لا بوزولان فاش مليحه بوغ ايري. بصح لا بوزولان لا ريتونسيون دو تاعها ناقصه، معناتها كيما دير تزيد شويه تنشف. باغ كونطخ لاكاداما عندها لا ريتونسيون دو تاعها تشد على بصوبلو وتشدو بلوس كو لا بوزولان. لا بيغ بونس لا ميم شوز، عندها لا ريتونسيون دو تاعها. ما نقدرش ندير 100% بوزولان، ما نقدرش ندير كاين تانيك، ما نقدرش ندير 100% اكاداما، باسكو كاين سارتان اسباس يحبوا لاسيديتي، كيما كاين سارتان ارب فرويتي يحبوا لاسيديتي. دركا كي نهضروا على الحجم تاع لو سوبسترا، لا غرانوميتري تاع لو سوبسترا كبيره ولا صغيره، ولا 1 ملم انتر 3 ملم، ولا انتر 3 ملم ا 6 ملم و 6 ملم الفوق سي لا غروس. دركا الا انت تو كولتيف دي بتي تا هذا وين يبداو مليحه ديرهم لا غروس الحجم الكبيره انتر 3 و 6. علاش؟ باسكو سافا ايدي لي راسين، سافا ايدي باش دير دي غروس راسين. الا كنت عندك لا كولتور في لا فان، لا زاربر راهم فان دو كولتور، معناتها راهو ان بونزاي، مليح ديرلو لا فيل، لا بوتيت غرانوميتري مليحه، باسكو علاش تعاونك في الفeuillage الفوق، باسكو هي كي تلاقى افيك ان اوبستاكل لا راسين elle se divise، alors تقيس لك الفوق، معناتها طونك elle se divise معناتها يخرج لك دوطخ بورجون الفوق اكسيتيرا. نهضروا على ان فيو اربا ان بتي طاب مليحه لا غوس غرانوميتري. حاجه واحده اخرى نهضروا على لا ديسپونيبيليتي. دوك نتايا دير ان سوبسترا، باغ اكزومبل بوزولان 100% بوزولان باغ اكزومبل، باسكو هنا يقول لك كاين لا بوزولان ولا كاين نو، يفو شيرشي كاين تصيب لي سوبسترا، تصيب لا بيميس، تصيب الاخر. دوك انايا صبت غير لا بوزولان. عباك بلي لا بوزولان هكذا في الصيف كيما انا راني في الجزائر لازم نسقي 3 fois par jour، je suis pas disponible pour ça. عندي دي اسباس يسحقوا ليميديتي، يسحقوا توجور الماء. كاين دي اسباس alors je fais des mélanges، شويه بوزولان، شويه سمو، شويه لا بيير بونس، شويه لا موس pour garder toujours l'humidité. Généralement اللي حاب يبدا هذا لا كولتور دو بونزاي يبدا بتيران جاردان، بالتيغ دو جاردان، يبدا بتراب نورمال يخلط له شويه غرافي ويبدا باش يتعلم لاغوزاج، باش يتعلم لا فريكونس تاع الروزاج، وقتاش يروز يفيريفي لا تاعو باش ابخي يلحق لي سوبسترا الاخرين. كيما باغ اكزومبل لي جونيفيلي يحبوا ليميديتي،
ويحبوا لاروساج، تقدر دير لهم باغ اكزومبل. انا لي جونيفيلي دايرهم في لابيير بونس، دايرهم في لابيميس هادية لابيير بونس. لابيير بونس اللي ما يعرفهاش، ولا لابيميس هادي اللي ما يعرفهاش، هي كاينه شفت اي تتباع، اي تتباع تبع تتباع برك حوس نتاع الحجم اللي تحقو شغل فيه. هذا مكان ويحبوا لي ميديتي، وداير لهم لاموس. لي جونيفري تاعي داير لهم لاموس كيما لو بان، ا كونديسيون كو لي جونيفريي انا دايرهم مي اومبرا، دايرهم في الليله، ماشي دايرهم في الشمس، ماشي كيما لو بان. لو بان تقدر تحطو في الشمس، يلا دور الشمس. لو بان واش عندو؟ لو بان يحب لو دريناج، يحب بوكو دريناج، باسكو لو كان ما يكونش دريني مليح، لو كان يقعد شويه لو، يقعدوا لي زيغوي تاعك يولو صفوره. غير هكذا نورمالمون اللي يكون عنده لا كولتور هو يعرف. هما جينيرالمون لي زيكسبير تاع لي بيبينيير اكسيتيرا واش يديروه في لا فيبر دو كوكو. هادي لا فيبر دو كوكو يجي كومبوستي، هادي تحكم لا ريتونسيون دو ولي درينونت. هادي في لي بان ماشي في حاجه اخرى. ولا يديروها في لابيميس، ولا انت تقدر تشوف لا ريجيون اللي راك فيها، تقدر تخلط شويه هكذا شويه هكذا شويه هكذا. حاجه اخرى كيما نقولوا حنايا كوتي غاسين، لابوزولان فاش مليحه كوتي غاسين. كاين واحد لي هادوك لي ميكوريز باغ اكزومبل، نعطيكم ان اكزومبل. لي ميكوريز هادوك واش يديروا؟ باغ اكزومبل هامليك لي غاسين تاعك، نتا راك داير خدمنا فيديو اون فوا هكذايا، نتا راك داير هنا لابوزولان هايديك لابوزولان كيفاش جايه هكذا شغل فيها تقابي، بوزولان فيها تقابي داكا. هايديك زعما هادي كاع بوزولان، هادي كاع بارتو. هايا سوبوزون هذا لو فيو راه في لابوزولان، وراه عندك ديسپونيبيليتي، وراك راك تسقي فيه دو فوا تروا فوا باغ جور على حساب ديسپونيبيليتي تاعك مريح في الدار هكذا صح. نتا في لا بيريود تاع لو رومبوطاج، اون فا رومبوتي نتا في لا بيريود تاع لو رومبوطاج، اون فا لو رومبوتي. واش دير نتايا؟ tu vas réduire un peu les racines، تخدم هكذا باغ اكزومبل. on va faire un exemple. قبل ما نهضروا على هادي نهضروا على لا راسين كيفاش تمشي. كاين هادو لي ميكوريز، منين يجو نتايا راك تسقي في لابلونط، راك دير لها لي زونغري، لا فيرتيليزاسيون ابري لا فيديو بروشين نهضروا عليهم. راك دير لها لي زونغري. هادوما لي ميكوريز هادو واش يجو؟ هادو هما اللي يرجعوا لي زونغري تاعك اسيميلابل باش لا غاسين تابسوربيهم، باش لا غاسين تمصهم باش تطلع، باش ابخي نزيدو نهضروا على لو سوليي لا فوتوسينتيز اكسيتيرا. هنايا تجي لا غاسين كي تسيب هنايا، كي تحبس هنا واش يصرى لها؟ يا تجي منا يا سو ديفيز هكذا، ويزيدو يخرجوا دوطر، يزيدو يطيحو في لابوزولان. هايك تزيد هنا تقابي لي ميكوريز يريحو لهنايا، يريحو في دوك التقابي. وفاش مليحه لابوزولان مليحه سي ايغي لو بو الداخل يكون ايغي. elle se divise. تزيد تا حنا في لابوزولان واش يزيد يصرى؟ يزيد اوبستاكل، تزيد elle se divise هكذا. نتا كي تجي ابري ان روبوطاج هنايا كونت elle se divise معناتها هنا واش يخرجلك نوتر، يخرجولك هنايا في لي برونش، يخرجولك ها. زيد هنايا سا ريبيركوت هنايا اوسي، ها انت هنايا elle se divise منا، تزيد منايا معناتها هنايا يزيد يخرجلك، ها يخرج. حنا في لو رومبوطاج كي نديروها 100% بوزولان. كي ترفد لي غاسين واش تصيبهم؟ بخي تصيبهم لاصقين في التراب، في لابوزولان لاصقين في السبسترا. واش دير انت؟ تكوبي هكذا، هادو كاع يروح وخطه. هنا واش كوبيت؟ ديتوا بلي هنا تاني كاو يروح، معناتها كي يموتولك هنايا
ما تقعدش حاير عليه ابري رومبوطاج نشوف لي لاغ تاعي. جو بارل دي فيو، راني نهضر دي فيو، مانيش نهضر على لي ريزينو باش نتفاهمو. انت كي تكوبي هنا ابري اون سيمان ولا ابري 2 جور 3 جور تصيب دعوه ماتت صادو يا كوا هنا. الوغ سي بور سا كو لي ميلونج ملاح، لا بوزولا المليحه سافا ايدي لا بروغريسيون تاع لاغ تاعك اكسيتيرا. بصح كي يكون ان ميلونج على حساب لوندروا تاعك، على حساب لونفيرونمون تاعك، على حساب لاربر واش يحب. انا تانيك مليحه كيما لي فيكوس باغ اكزومبل، هادو لي فيكوس جينسينغ اكسيتيرا لي يعيشو في الدار، لي يقولك نسقيه اون فوا باغ سومان. كيفاه تسقيه اون فوا باغ سومان دايرلو لابوزونال؟ يخي لازم لك ان سوبسترا لي عندو لا ريتونسيون دو، يشد الماء باش باش لاغبر يشرب بعقلو، ياسيميلي بعقلو في لا كروسونس تاعو. اون بليس في لاغوزاج كي تكون تو اروز نتايا باك لازم هادي اونتر اون سكوند ولا 3 سكوند لازم الماء يلا كولي، ما يقعدش هنا. لاروزاج من بعد نهضروا عليه، لازم كي دير لازم هذيك اونتر 1 اي 3 سكوند لازم الماء يبدا يسيل. هذا ما كان. جيسبر كو فهمتوني مليح ونعاودو نقولو الهضره الاولانيه. on peut pas remplacer un substrat par un autre substrat. هذا ما كان. chaque substrat عنده الخصائص تاعو، chaque substrat عنده الخصائص تاعو. pour les gens اللي باش ما تلفلو ما والو راني داير لك sur دوك تصيب واحد لي ديفيرون سوبسترا بور لي فيو بور لي تروك باش ما تكسر راسك ما والو. اي تو فا تاميليوري بالعقل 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 حتى تولي انت تشوفو سما. هون بليس هما لي زيترونجي يرومبلاسيو لا كاداما باسكو لي شير يرومبلاسيوها بار لا ليتيراشا. شتو هذاك اللي يقعد فوق اللي يجي فوق القط ويقعد لا ليتيراشا، هذاك يرومبلاسيو به لو سوبستان. هذا كيما راكم تشوفوا هنا في التصويره، هذا يرومبلاسيو به لا كاداما سي لو سول. باسكو حاجه واحده اخرى لا كاداما سي دلارجيل ولا بوزولان سي دو غرافي. هذا ما كان. لو تحب تزيد تكونفيرمي زيد كونفيرمي لي سورس تاعك. حاجه واحده اخرى شاك سوبستان عنده لي خصائص تاعو. tu vas faire des mélanges على حساب الاخر، على حساب لا ريجيون اللي راك فيها. راك في الجزائر، راك في البليده، راك في الوسمو، راك داير بونزاي انتيريور، لازم السبسترا تاعو. هذا ما كان. بونزاي تاعك راهو في السمش كيما لي بان لازم دريناج كيما لي بان ما لازمش يتحجر الماء كامل. جيسبر كو فهمتوني وسلام عليكم.